السلام عليكم. بقيت ساكت 18 ساعة قبل ما ندير هذا الفيديو غير باش نتحمل المسؤولية الادبية والفكريه ديال اي حاجة غنقولها وما ندم على حتى شي كلمة ربما قلتها. واخا انا بالنسبة لي جواب رفيق بوبكر كافي. البارح عشت اصعب لحظة في حياتي مور الموت ديال الوالد الله يرحمه، هي انني نكون هاز ميكرو وكنعلن بان السنغال بطلة افريقيا. في نفس الوقت كنت كنحمد الله لان كنقول بان هذا درس مستفاد، حيت بزاف ديال المغاربة حتى لهنا كانوا كيعتبروا باننا ما عندنا علاش نتحسدوا، انه عادي اي حاجة طرات عادية. واثبتنا للعالم جدارتنا في تنظيم التظاهرات الكبرى. جا كلشي انبهر من البنية التحتية ديال المغرب، جا كلشي انبهر من الخدمة اللي كدار، وهذا الشيء بينا من خلاله بانه خطينا خطوات نحو المستقبل، بان خدمة نقية اللي حنا مستمرين فيها، وباننا كما قال السلامي اللاعب ديال الاردن غاديين الى الامام الى الامام. علاش؟ لانه كاين واحد الرؤية ملكية واضحة، وكاين واحد الرغبة شعبية ديال المواطنين كاملين في اننا ننتشلوا هاد البلاد مما تمثله القارة الافريقية في اعين بزاف ديال الناس من تخلف وانحطاط في المستوى وتاخر على الركب. دروس مستفادة حيت عندنا فعلا علاش نتحسدوا، لانه حتى الامثلة قليله. اغلب الدول الافريقية اللي بينات على واحد الحقد كبير، سواء جيراننا ولا جيران جيران جيراننا ولا الناس اللي لتحت عندهم مشاكل هيكلية، ونسطروا على هيكلية 3 ولا 4 ديال المرات وما قادينش يزيدوا للقدام. وبحال ملي شي واحد في العائلة كيطلع وكيوصل وكيكون بعيد على ولاد خالته ولاد عماته وعلى جيرانه وعلى شحال من واحد، كيبداو يتهموه بالانانية وكيتهموه بالغرور وكيتهموه بالنفاق وما عرفت كي دار ليها وما عرفت فين وصل. اهل المغرب عنده مشاكل ولكن غادي وكيحلها. وقع تمويه اعلامي كبير من بعد النجاح ديال بلادنا في تنظيم كاس افريقيا من طرف زمرة الحاكمين في بعض الدول باش ما يبقاوش غير مدهوشين بداكشي اللي وقع. وتزيد نجاح تنظيمي على نجاح رياضي غتجيب لهم السكتة القلبية. ووقع خبث اعلامي كبير وظلم صريح للمغرب، ولاو كيقولوا بان هاد الكاس مشريه من الاول وبان التحكيم جاي مع المغرب وبانهم باغيين يعطيو كلشي للمغرب. واللي وقع في النهاية البارح كان يقدر في حاله انفلات امني انه يهدد حتى التنظيم ديال المغرب لكاس العالم 2030، وهذاك هو الحلم ديال بزاف ديال الناس اللي ما عمرهم ما يقدروا ينظموا كاس العالم ولا باقي خاصهم 50 عام واحد اخرى باش يوصلوا لديك المستوى. انفلات امني، يموت شي واحد في الملعب، ينوض صداع ما بين المغاربة والسنغاليين في الزنقة، يمشي شي مغربي يتقتل في السنغال بحال اللي شفنا، وحنا اكبر جالية في المغرب عندنا هي الجالية السنغاليه. كان يمكن ان يحدث ما لا يحمد عقباه. ما بغيتش انا نقول لا ابراهيم دياز ضيع بيلانتي بالعاني، لا داك الشيء كان داوين عليه في التليفونات، لا الماتش مبيوع d'office. انا كندوي على اننا حنا كمغاربه الشعب الحنين خصنا نعرفوا قيمة بلادنا، وخصنا نعرفوا بان بزاف ديال الناس واحلين لهم هنا، بداية من اللي مشى كيدير مراسلات في الظلام، مرورا باللي قال بانه تقطع التيار الكهربائي، والناس اللي كانوا غيتسطاو قال لك على البيلانتي ديال طنزانيا ومن تما هما ضدنا، ملي بدا كيشير لنا بيديه بانه عنده 7 ديال الالقاب. 7 ديال الالقاب اخويا كلهم. شي النجمة اللي كاينه الوحيدة المعترف بها عالميا هي النجمة ديال كاس العالم، هي النجمة اللي عند الارجنتين وعند المانيا وعند ايطاليا وعند فرنسا وعند البرازيل. هل يضع المنتخب المصري النجمة الافريقية فوق قميصه في كاس العالم؟ لا. هل يضعها المنتخب الكاميروني؟ لا. النيجيري؟ لا. المغربي؟ لا. لان النجمة الوحيدة المعترف بها دوليا هي ديال كاس العالم. المنتخب المصري اللي كيتغنى بما فعله لم يربح اي مباراة في كاس العالم، والمغاربة دائما ما كانوا كيحلوا الباب. اول فريق تاهل الى كاس العالم باللعب في 1970 هو المغرب، اول فريق مر الى الدور الثاني هو المغرب، اول فريق وصل الى النصف النهائي هو المغرب. والالقاب الافريقية اللي حيدنا منهم واحد الجوج كانوا كيتلعبوا في اسطوان، كانوا كيتلعبوا في الجرده في كاس لعبه فيها السودان واثيوبيا ومصر، وحيدنا اللي تخادوا صحة ملي كتكون مصر هي الدولة المنظمة في 2006 و 1986 راه ما يشيطوا لكمش بزاف. حنا ناقصنا خبث كروي وناقصنا خبث اعلامي، وانا بالنسبة لي احسن ما يكونوش عندنا، ونفضل انني نتظلم وانا عارف انني غادي في الطريق الصحيح على انني نظلم وانا عارف انني غير كنوم الشعب ديالي وكنموه. افريقيا كلها عندها مشاكل هيكلية، بدءا من جنوب افريقيا اللي كتعتبر البلد الاكثر تطورا بمشاكل الميز العنصري والسود اللي اكثر من 80% عايشين في القهره، القهره ديال بصح، وكذلك مشاكل اللي عندهم ديال الايدز. والدول قليله في افريقيا اللي كانوا عندها دروس مستفادة باش حاولت انها تعتق راسها، واللي فيها النخبة السياسية ولات كتعرف بان ديك الطريق ما وصلت حتى شي بلاصة، منهم رواندا اللي كانت عندهم حرب طاحنة ما بين الهوتو والتوتسي. وتما هما يجمعوا راسهم، قال لك لا، هادشي ما خاصوش يبقى بحال هكا. وتا جنوب افريقيا اللي عاشوا الميز العنصري، هناك دول بحال ناميبيا اللي خدات الاستقلال ديالها في 1990، باقي الالمان هو اللي كيتمتعوا بجميع الحقوق. وبلا ما نساو بان هاد الدول اللي تحت منا باقيين كيتعاملوا بعمله نقدية ديال فرنسا اللي هي le franc CFA، واللي كانوا كيقولوا واحد الوقت بانه غيتعوض بالدرهم. الى المغاربة محسودين، محسودين على شي حاجة ديال الصح. الا كانوا مشاكل غادي يتحلوا، حنا غاديين في الطريق الصحيح. الا كانوا الناس حاسديننا لان كيشوفوا بانهم ما بقاو في بلاصتهم وحنا محركين. ما بقاتش في المباراة ديال النهاية ديال البارح، ما بقاتش في الكاس الافريقية واش خديناها ولا ما خديناهاش، داكشي كامل ملحوق. بقات بانه خاصنا نفهموا بان حنا ما خصناش نكونوا عديان راسنا، وبان حنا الاولين خاصنا نفهموا بان عندنا علاش نتحسدوا، ونبقاو غاديين لقدام، ونبقاو يد في يد، وننظموا كاس العالم للانديه، وننظموا كاس العالم، وننظموا تظاهرات كبرى واحدة اخرى، ونخدموا على السياحه، ونخدموا على الصحة والتعليم، ونخدموا على الاعمار ديال البلاد، ونخدموا على التوازن ما بين الجهات. هادو هما الحروب الحقيقية اللي عند المغاربه، وهادو هو اللي خاص يدار. اما كاس افريقيا ولا ماشي كاس افريقيا، داكشي راه بنادم غير معمر به راسو. الله يعاونكم.